اليوم اللي جمعنا هو هذا اللقاء مع مجموعه واحد النخبه من الصناعيين ورواد الاعمال والشباب الرائدين الاعمال في الشركات الناشئه ستارت اب في تكنو بارك. المناسبة اليوم هي انطلاق برنامج كبير ومهم بزاف ديال وزارة الصناعة والتجارة ومقاومة المغرب والسيجيم يعني الكونفدرالية العامة للشركات بالمغرب، وهذا واحد صندوق الدعم للابتكار الصناعي اللي مرصودة له واحد ميزانية ديال 300 مليون درهم سنويا على مدى 3 سنوات. يعني حنا كنهضروا واحد المبالغ مهمه، وهذه فرصه كتحفز بزاف الشباب وشركات كذلك اللي نقولوا هي مستقله بذاتها وشركات ناشئه باش يزيدوا يخدموا في المشاريع ديال الابتكار ويقدموا ترشيحات ديال مشاريع مبتكره للوزاره. الهدف من هذا الشيء اللي درت الوزاره هو انه عنده نقولوا بزاف الاهداف، ولكن الهدف الاساسي من شنو هو؟ اولا دعم المنتوج الصناعي المبتكر صنع بالمغرب، يعني ميد ان موروكو، الصناعه الداخليه هو اولا. ثانيا كيخدم واحد الاهداف واسعه، منها انه تكون عندنا واحد الاستقلاليه لا في الصناعه ولا في المواد الغذائيه يعني المصنعه لاغرو اندستري، او لا في المواد اللي عندها علاقه بالصحه ك يعني ادويه او لا الاليات اللي كتدخل في ميدان الصحه، انه تكون مصنعه داخليا. وهذا الشيء عنده علاقه باستقلاليه ديال الدوله وواحد المسائل اللي نقدروا نقولوا استراتيجيه. حنا وقع عندنا ماشي بعيد دابا وقع المشكل مثلا ديال كورونا، وشفنا انه الحدود تسدوا ما بين الدول، وقعوا انه واحد الخصاص من واحد المواد مهمه لا في الصحه ولا حتى في التغذيه، والحمد لله البلاد ديالنا يعني تمكنت انه تجاوز هذيك العقبه باش الصناع والصناعيين بطبيعه الحال واحد الاراده ديال يعني الدوله والتمويل. اليوم هذه المساله اليوم ما بقاتش غير نقولوا يعني عابره، وقعت لنا مساله مثلا ديال كورونا لا اليوم غتولي كاينه المأسسة. يعني هذا الصندوق ديال الدعم التكر الصناعي جا باش كيمأسس هذه الديناميه اللي كاينه ديال الابتكار في المغرب، ما بين باحثين الجامعات، ما بين شركات ناشئه، جميع الميادين، ما بين صناعيين. وانتم شفتوا اليوم كيفاش انه كان واحد التجاوب ما بين الصناعيين وبين الشباب المبتكر، والهدف ديالنا حنا كمركز تمكين نخلقوا حتى حنايا واحد الديناميه، واخا غير على صعيد يعني المركز ديالنا، ولكن الحمد لله راه حنا دابا كاينين في الدار البيضاء هنايا، وعندنا المركز ديال الرباط والمركز ديال اكادير والمركز تمكين ديال وجده ومكناس. يعني كاين واحد الديناميه وعطات نتيجه ديالها. حنا سبق لينا انه جوج ديال الشركات الناشئه اللي كنواكبوهم، وحده في الميدان ديال السيارات، صناعه السيارات، وحده في الميدان ديال التقنيات الزراعيه اغريتك، انه نجحوا وتمكنوا انه يحصلوا على تمويل من عند وزاره الصناعه في شهر 7 شهر جويلية اللي فات، ووقعوا اتفاقيه شراكه مع الدوله، واليوم راهما كينجزوا المشاريع ديالهم الحمد لله. يعني حنا بالنسبه لنا هذه واحد المبادره يعني مهمه وفرصه مهمه بالنسبه للاقتصاد ديالنا ولا الفاعلين الاقتصاديين بصفه عامه المغاربه، انه او حتى المغاربه اللي بالخارج انه يغتنموا هذه فرصه. حنا كنقولوا خاصه تغتنم وبالتوفيق ان شاء الله للجميع. Nous on travaille dans le domaine de la réalité augmentée. On développe des solutions d'avatar qui vont permettre d'accompagner les entreprises dans la formation de leur personnel et parfois de développer également des solutions pour améliorer le système de maintenance mis en place par les industriels. Tout ça en réalité augmentée, donc c'est-à-dire que les personnes ou les groupes intervenant sur de la maintenance, sur un problème technique, une panne ou autre, vont pouvoir, avec une tablette ou leur téléphone,
pouvoir localiser, par exemple, le problème de la panne et quelle est la solution liée. Donc, au lieu de devoir lire un manuel d'utilisation qui fait 200 pages, les solutions vont être directement ciblées et apparaître sur l'écran du téléphone. On ne sait pas encore, après on vise toujours le maximum bien sûr, mais on a quand même l'avantage d'avoir déjà un peu de traction, d'exister au Maroc depuis maintenant presque 6 mois, d'avoir généré un certain volume de chiffre d'affaires qui est intéressant en travaillant en collaboration, principalement avec des entreprises marocaines, mais également à l'étranger. On a des clients à Dubaï, Tel Aviv en Israël, en Angleterre et bien sûr en France. Voilà, voilà. Mais nos clients principaux et les plus importants pour nous sont les industriels marocains, bien sûr. C'est grâce à cet événement qui a été organisé ici au Technoparc, dans lequel nous avons nos bureaux. C'est ici là que je viens de rencontrer CNTC et découvrir un petit peu justement cette nouvelle approche mise en place par le ministère, qui me semble, ma foi, très très intéressante pour autant les start-up que pour les gens du domaine de l'industrie. Donc voilà, je suis pressé de pouvoir postuler et de voir les retours.